السلام عليكم متابعينا الكرام، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. نتوما تشوفوا في الفيديو. زملائي الكرام، معكم بلال من صالونات الشريف، واليوم ان شاء الله بغيت نوريكم هذا الموديل ديال النوي، موديل خطير تبارك الله. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وتبعوا معايا الشرح. اخوة الكرام، بالنسبة اول حاجة غنشرح لكم على حساب الموديل ديال ال face. شوفوا معنا تبارك الله كيفاش داير. شوفوا معنا اخوان الرماج والجماليه ديال ال placage ديال ال noyer. هاد الاخوة الكرام ال ramage ديال ال noyer، شوفوا معنا كيفاش جا تبارك الله على العود ديال الشوك. ramage ديال ال noyer على حساب العود ديال الشوك، مخدوم على حساب العود ديال الشوك. شوفوا معنا تبارك الله كيفاش جا، شوف ال design ديالو تبارك الله كيفاش كيجي، جا خطير تبارك الله. موديل ساهل simple، موديل هذا هي simple. شوفوا معنا كيفاش جا، عنده ال bombé الفوق وعنده هاد السميطه هذه ديال ال bombé لتحت. شوفوا معنا كيفاش كيجي تبارك الله، موديل خطير كما قلت لكم على حساب العود الشوك ومبلاكي بال noyer. اللهم بارك. شوفوا الموديل كيفاش داير. هذه الاخوة الكرام marron، حيت الاخوة الكرام ال ramage او عفوا اللون ديال ال noyer كنقدروا نتحكموا فيه، نقدروا نغلقوه، نقدروا نديروه شوية مفتوح على حساب الطلب ديال ال client. وهذا الموديل شوفوا معايا تبارك الله كيفاش جا، موديل زوين مخير. بالنسبة للاخوة الكرام ال côté اللي جا معنا هو هذا. شوفوا معنا تبارك الله côté خطير تبارك الله. شوفوا معنا الطابيه اخوة الكرام، شوفوا معايا هاد ال finition اللي كاين هنايا. شوف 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 شوفوا اخوة الكرام بالنسبة للطابيه كيفاش جات، شوفوا كيفاش جات تبارك الله كلها هكا. شوفوا الدورة ديالها ال ronde، شوفوا كيفاش مخدومة هنايا. شوفوا تبارك الله، شوف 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 اخوة الكرام كاين finition اللهم بارك، واحد design خطير ديالها باش جاية باش دايرة تبارك الله كيفاش مخدومة. شوفوا معنا ال côté ديال ال réseau كيفاش جا بال design ديال ال noyer. شوفوا معنا اللهم بارك. اخوة الكرام عشاق ال noyer وعشاق الصالونات المغربية، انا ديما كنبرعكم لا في الفيديوهات لا في الصنع. شوفوا اخوة الكرام هاد ال client تبارك الله برعنا خدمة زوينة. شوفوا تبارك الله كيفاش جاو، شوف شوف ال ramage كيفاش مخدوم، شوف ال ramage كيفاش غادي تبارك الله. شوفوا من الفوق كيفاش جا، شوف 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 ال ramage اللهم بارك. اخوة الكرام ديال ال côté، شوفوا تبارك الله كيجيني من الفوق. خلي ال commentaire ديالكم على الفيديو هذا تبارك الله اخوة الكرام اللهم بارك. بالنسبة هنا عندنا اخوة الكرام البريسات ديالهم، شوف كيفاش كيجيو. الناس اللي كيسولوا حساب الكاركاز ديما كما كنقول لكم السداري، الناس اللي كيقولوا حساب الاثمنه عندنا مناسبة. علاش السر ديال الاثمنه المناسبة اخوة الكرام؟ راه ديما كنقول لكم حنا كنخدموا ال quantité، كنديروا اثمنه ديال الجملة، هو اللي كيخلي هاد الثمن عندنا ثمن مناسب. ال face ديما عود شوك. بالنسبة لل carcasse اخوة الكرام كنخدموا بروج، كتسولوا حساب ال carcasse كنخدموا بروج. بالنسبة لل carcasse ضروري تكون فيه شي حاجة ديال المعزل اللي قليله، اللي هي شي حاجة عادية. اللي عندنا جاره اخرين ثمن اكثر من الثمن اللي كنعطيو حنا، وكنعطيو الماعز اكثر من هذا الشيء هذا اخوة الكرام. بالنسبة للناس اللي بغاو النقا ما كاين حتى شي معزل السداري كله موجود حتى هو عندنا بالثمن ديالو. بالنسبة للاخوة الكرام شوفوا معنا كيفاش داير ست لاماج اللهم بارك، خدمة زوينة. بالنسبة للناس كيسولوا على الماعز ضروري تكون شي حاجة الماعز قليله هكذا، شي حاجة ضرورية هذه. بالنسبة للناس اللي كيبغوا ال blanche تكون كلها حليب بحال هذه هكا، يعني السداري كله هكا، راه كاين موجود عندنا. تواصلوا معنا ان شاء الله في واتساب عبر الارقام اللي كاينين في اسفل الشاشة، من عدا الرقم الاخير لا ما بقاش يعني في الخدمة. 036 71 62 62 06 87 82 67 11. مرحبا بكم ديما مع بلال صالونات الشريف. شوفوا معنا تبارك الله الجمالية ديال ال coin fromagère كيفاش كتجي تبارك الله اخوة الكرام. شوفوا الفوق راه ال lisse اخوان، هنا راه الزاج اللهم بارك، داكشي بحال الزاج بلا ما تحتاج دير الزاج من الفوق، لانها تبارك الله finition ديالها بحال الزاج تبارك الله كيفاش كتجي. شوفوا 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 مخيرة. هذا هو الصالون الاخر، شوفوا معنا كيفاش جا تبارك الله. شوفوا ال ramage ديالو خطير، كاين ناس محبين هذا ال ramage هذا اخوة الكرام. هذه هي الطبيله معنا، شوفوا شوفوا تبارك الله كيفاش جات. الفوق داير ليها الزاج في البرونز، عفوا راه شوية مغبره الزاجه تماك. شوفوا تبارك الله الخدمة ديال الطابله كيفاش جات اخوة الكرام. بالنسبة لديك البلاصة اللي داخل هذاك راه يعني متانتي مضروبش بالبلاكا. شوفوا تبارك الله كيفاش جا نفس اللون، لا بالنسبة للصندريات لا بالنسبة للطبله. هذيك الساري اللي داخل شوفوا كيفاش جات تبارك الله زوينة، بلاتانت نفس اللون ديال ال noyer كيفاش خطيرة تبارك الله. طابله 120 8 رجل ديال الهرم، طابله اهرام. Modèle noyer simple مبلاكي، باش تعقلوا على السميات الناس كيبغيو يتواصلوا معنا. شوفوا ال cendrier كيف جات تبارك الله. ديما اخوان الكرام حتى هي الزاج في البرونز. شوفوا الزاج في البرونز كيف كيبان، شوفوا ال ramage اللي لداخل، نتمنى يبان لكم مع الزاج في البرونز. راه ما غاديش يبين مع حساب الكاميرا، اما في العين راه كيبين شويه. شوفوا تبارك الله كيبان لكم واحد شويه خطير تبارك الله. شوفوا ال ramage كيفاش كيجي. هذه اللي هنا قلنا اخوان الكرام راها شوك حتى هي، ولكن بلا teinte، ماشي بال noyer. يعني la teinte noyer ماشي مبلاكي بال noyer بحال هاد البلايص هنايا. هادشي كلشي مبلاكي بال noyer، خدمة مفينيه تبارك الله. مرحبا بكم اخوان الكرام مع بلال صالونات شريف. الموديل اللي يعجبكم في هاد الصالونات الربع اللي وريتكم اخوان الكرام، تواصلوا معنا على حسابهم في واتساب، ارقام اللي كاين اسفل الشاشه، وصيفطوا لنا الموديل مع screenshot ديال الموديل اللي بغيتوه. يعني مثلا عجبكم هذا الموديل screen وهذا الموديل، ولا بارطاجيو معنا الفيديو قلنا شنو الموديل اللي عجبكم. كاين هذا الموديل الربعه وعطيتكم الاسماء ديال الاخرين كاملين. تواصلوا معنا في واتساب اخوان الكرام كما قلت لكم. صيفطوا لنا الموديل اللي عجبكم ان شاء الله، وغادي نتفاهموا معكم على حساب طريقه العبار. وراه كاين عندي هذا الفيديو غنحط لكم الفوق طريقه الناس اللي بغاو يشدوا العبار. بالنسبة للناس اللي بعد علينا طنجه، وجده، اكادير مثلا، مراكش هكا، راه حنا كنتعاملوا مع الناس كاين اللي كيعطونا العبار غير بوحدهم، كنصيفطوا ليهم الصالون ديالهم في مده ديال 15 يوم، 20 يوم، 30 يوم، حتى شهر وشي حاجة، على حساب المدة اللي غنتفقوا فيها في الاول وعلى حساب الطلب ديال ال client. بالنسبة للناس اللي عندهم مناسبات مرحبا بكم. هذا هو اللي كاين اخوان الكرام.